اليوم النهاردة حلو أوي، والجو جميل، والألوان حلوة، وريحة الزرع والورد جميل أوي، والناس كمان عمالة متجمعة فرحانين أوي. ربنا يسعد الجميع. مين؟ سارة؟ خشي يا سارة تعالي. صباح الخير يا فنانة، ايه ده؟ مالك النهاردة؟ ده الجو يفتح النفس حتى وانتي قاعدة كده يا كئيبة. صباح الخير يا سارة، مش عارفة، حاسة إن شم النسيم بقى مجرد روتين، أكل وبيض ملون، نفسي ألاقي فيه معنى تاني. يا قيصر بطلي فلسفة الصبح بقى. المهم اننا هنقضي يوم حلو مع بعض وخلاص. فكيها بقى وخلي الشمس تنور والورد يضحك يا غلس، يلا بقى. يا مكة تعالي شوفي اختك عشان خلاص انا تعبت منها. لا لا لا، انا مش فاضيالكوا، دي واحدة كئيبة وانا مش عايزة حد يكئبني. انا خارجة، يلا مع السلامة. ايه الهوا ده؟ ايه الهوا اللي جه فجأة ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه الورقة دي؟ غريبة قوي، ورقة غريبة. استني كده لما افتحها، عليها رسمة زهرة مكتوب عليها يلتقي الماء والخضرة وتظهر حكاية الأمل. ورهاني كده يا قيصر، ايه الكلام الغريب ده؟ هاتي الورقة دي أصل أشوفها فيها إيه. اتفضلي يا ماما. أنا حاسة إن الوردة دي أنا شفتها قبل كده، بس مش عارفة ومش فاكرة هي فين. بس أنا حاسة إنها في حكايات زمان، سمعت عنها في حكايات زمان، وكانوا بيسموها زهرة الأمل. بيقولوا إنها بتظهر إلا في الأماكن الخاصة في شم النسيم. جد يا ماما؟ يعني أنا ممكن ألاقيها وهي لسه موجودة؟ الحكايات بتقول إنها كانت بتظهر في الأماكن اللي فيها التقاء بين المية الجارية والخضرة الكثيفة الكتيرة، أماكن حافظت على طبيعتها البكر الأصلية. يعني هي لسه موجودة يا ماما؟ طبعا أكيد موجودة، وموجودة يا حبيبتي، بس لو بحثتي بقلب صافي ممكن تلاقيها. تعالي يا سارة نروح مشتل يوسف ونسأله كده. أو هناك عمال بيسقي الزرع بتاعه، تعالي نروح نسأله. أهلا، أنا أيسل ودي صديقتي سارة. كنت عايزة أسألك عن أنواع معينة من الزهور البرية اللي ممكن تنمو قرب المية. أهلا بيكم، عندي معلومات كويسة عن نباتات منطقتنا. في أماكن فيها جداول مياه صغيرة وممكن تلاقوا فيها أنواع نادرة. طب بصي يا يوسف كده الرسمة دي. إيه ده؟ أول مرة أشوف الوردة دي، ما شفتهاش قبل كده في المشتل، لكن الرسمة بتاعتها مميزة جدا. تقريبا كلامك جدا صح، ممكن تكون بتظهر في أماكن طبيعية بعيدة شوية. يعني هنروح رحلة سفاري عشان حتة زهرة؟ يا حلاوة. وإيه يعني يا سارة؟ لو ده هيوصلني للمعنى اللي بدور عليه أنا موافقة. على فكرة، أنا ممكن أدلكوا على بعض الأماكن اللي فيها المواصفات دي. أنا بحب استكشاف الطبيعة جدا، إيه رأيكم؟ الجو هنا حلو قوي، والخضرة كتير وريحة المية، كل حاجة حلوة قوي. شايفين كمان الورد اللي هناك ده؟ حلو قوي شرحك يا يوسف، انت كويس قوي وعارف كل النباتات فعلا. برافو عليك، انا بجد مبسوطة ان انت شاركتنا الرحلة دي. حلوة المنطقة دي بس صخرية قوي. حسبي يا أيسل. خلي بالك، امسكي إيدي امسكي إيدي. شكرا يا يوسف، معلش ما خدتش بالي. تعالوا نقعد هنا، أنا تعبت أوي، تعالوا ناكل حاجة، انتوا متعبتوش؟ يلا بينا تعالوا نقعد هنا، يلا. انت مشكلة يا يوسف، والله دمك خفيف قوي. أنا مبسوط جدا وأنا معاكم على فكرة، يوم لطيف. المكان ده تحفة قوي بجد. شايفة الشلال ده يا سارة؟ جميل قوي. ولا النباتات يا أيسل تحفة. شفت الورد ده؟ جميل جدا. استنوا اقفوا بصوا. شايفين هناك اهو، هناك عند الصخرة دي، شايفين زهرة؟ في زهرة هناك شكلها زهرة الأمل، لونها بنفسجي. استنوا تعالوا لما نقرب ونشوفها. الله، شكلها حلو قوي. استنوا انا هطلع الدفتر بتاعي وارسمها. يلا. الله، دي طلعت حلوة قوي. لا فعلا تستحق المغامرة دي. الجمال الحقيقي مش بس في الزهرة النادرة دي، لأ كمان في الرحلة اللي احنا وصلنا ليها. الله، الغروب شكله حلو قوي.
عارفين إن النهاردة عرفت إن شم النسيم مش بس أكل وضحك، هو كمان بحث عن الجمال والمعنى في كل مكان حوالينا. شكرا أوي يا يوسف، أنا بجد مش عارفة أشكرك إزاي على اليوم ده وعلى مساعدتك لينا وعلى معلوماتك. أنا اللي استمتعت بالرحلة معاكم، اكتشفت حاجات جديدة في الأماكن اللي كنت فاكر إني عارفها كلها. وأنا اكتشفت إني ممكن أكون جزء من مغامرة بجد، مش مجرد خروجة عادية. بكل الرحلة دي حد فيكم يصدق إني كنت خايفة من الساحرة اللي شفتها؟ أنا قلت خلاص دي النهاية، وهتتحط صورتي على غلاف مجلة الفتاة التي اختفت في الأدغال بسبب سحلية شم النسيم. والله كنت هتخلي الرحلة تتحول لفيلم رعب. والله يا سارة انتي أكتر واحدة خلت اليوم ده عايش بضحك ومرح، هنعيشها عمرنا كله واحنا بنفتكر اللحظات دي. بجد ضحكت من قلبي. طبعا دي مهمتي في الحياة، أبقى المهرجة الرسمية لأي مغامرة فنية. أنا كمان اتعلمت حاجات كتير النهاردة، افتكرت إن الطبيعة لسه فيها أسرار، وإن في ناس زيكم بيشوفوا الجمال بعين تانية خالص. وأنا اتعلمت إن المغامرة مش بس في الأماكن، المغامرة الحقيقية في القلوب اللي بتفتح لبعض وبتكتشف الحياة سوا. عايسيل، اتفضلي. دي مش زهرة الأمل، لكن في نظري انتي زهرة الأمل الحقيقية اللي نورت الرحلة دي كلها. يوسف الكلام ده لمس قلبي بجد. استنوا، اللحظة دي لازم تتوثق، شكلها بداية قصة حب مش بس مغامرة بيوم شم النسيم. شكرا يا يوسف، هحتفظ بالوردة دي في دفتر رسوماتي جنب رسمة زهرة الأمل عشان دايما أفتكر اليوم ده وأفتكر الذكريات الحلوة اللي جمعتنا. وبكده أكون عرفت إن شم النسيم مش بس أكل وضحك، هو كمان رحلة عشان أبحث فيها عن الجمال والمعنى في كل حاجة حواليا، وفي كل قلب صادق نقابله، وفي كل ربيع لما بتظهر الزهور ويتجدد النسيم بنفتكر إن الحياة دايما فيها فرصة لبداية جديدة. وزي ما زهرة الأمل اتفتحت، الأمل بيفتح في قلب كل واحد لسه بيدور، وكل رحلة فيها شغف بتكون أجمل من أي نهاية.